يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اجعلني مباركا أينما كنت أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس ويطهركم تطهيرا وقال الله تبارك وتعالى في مقام الله ولا تكونوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون छोड़ी कसर न ज़ालिमा ज़ुल्माती इते सबरात जाम हुसैन रया राज़ी रब दी मर्ज़ी ते दिते गुज़रे तमाम हुसैन ले उस खून मुक़द्दस दे बदले ले जन्नत इनाम हुसैन ना मिट गई ज़ालिम ताहिर रज़ी नाम रोए हर किस्म की हम्द व सना